عليكم شباب ورحمة الله وبركاته. اليوم وياكم علي من قناة علي العراقي شروحات الاندرويد. درسنا لهذا اليوم وهو حل مشكلة للعبة Modern Combat 5. في بعض الأحيان متعدد اللاعبين في لعبة Modern Combat ما تشتغل. وتابع الشرح لتعرف الحل. أولا نضغط على زر السهم الأسفل، نضغط على الضبط وعلى كلمة خدمة العملاء، تنتظروا لحين ما يتحمل. تحملت. أول ما تتحمل تخرجون، راح تتحمل اللعبة. إعادة الاتصال. هسه مثل ما تشوفون نروح على متعدد اللاعبين، دوس مجاني، يشتغل عادي، شي اعتيادي. وإذا أعجبك هذا الفيديو لهذا اليوم لا تنسى ال like وال subscribe، ومع السلامة. مع تحيات علي العراقي.